اهدي اهدي. مؤاخذة. تحب تاخد ايه على البريك؟ ممكن يعني كفتة ولا حاجة. كفتة ولا انت جاي تنام هنا؟ مش عارف اكشف على الراجل من شخيرك. وحياة ابوك يا دكتور ما ناقصين السخافة. طمني على اشرف كيف دلوك؟ لا الحمد لله بسيطة. الرصاصة جت في دماغه. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. في دماغه؟ بسيطة كيف دي؟ ما تقلقش قوي كده يا كبير. انت مش شايف جمجمته؟ دي لو كانت جت في اي حتة في جسمه كانت المسألة اخطر بكتير. تقلقش يا اشرف، هو ماله عم يتوجع يا دكتور؟ لا اصل واضح انه عنده حساسية من مادة الرصاص. انا هكتب له على خروج، بس يفضل الاسبوعين الثلاثة اللي جايين محدش يضربه بالرصاص في دماغه. ان شاء الله هنحاوله. هيروح يرتاح اسبوع ويتغذى كويس. لو حصل له اي حاجة حتى لو دور برد انا بحملك المسؤولية كاملة. خد بالي ريقك يا اشرف. الهنا والشفي. خد لك بوق مي. بل ريقك مش تغب، انت لسه تعبان. اهدى شوي. نام يا كبدي. الحمد لله على سلامتك يا شروف. تعبان يا كبير. وهي دي اول مره تطخ في نفوخك. عايزين نسمع كلام الدكتور زين، هتروح البيت ترتاح. الله يخليك يا كبير. بس عايزك وانت في الطريق للبيت تعدي على الدوار، تشوف طلبات الست هديه تقضيها وتدهن سور الدوار وتحرث الارض. حاضر يا كبير، بس دي طلب كده. طلب؟ ايه هو؟ نفسي في لاليتا. نفسك في ايه؟ لاليتا. ليلتة ايه يا جحش انت؟ وانت عامل عمليه اللوث بالليل. اهدى بطل دلع عاد. شوف الجحش اللي اسمه حزلقوم ده راح فين؟ الو. ايوه يا كبير. ايه الدوشه دي؟ انت فين يا ساقع؟ لا مؤاخذه ايدي مشغوله شويه حتى على السبيكر. همتني في المستوصف ورحت فين؟ رحت اجيب علبه كشري لاشرف عشان يتقود بيها. بصراحه اصله ممقوت قوي. هجيبها له لوكس او سبيشال ما تقلقش. شطه الزيت هجيبها له بره. هجيب لك معاه بليله. هتاكل الواد كشري هو لسه طالع من البنج؟ فكك من الهبل اللي انت فيه ده وتعالى لي على القسم حالا. هتسلمني يا كبير؟ نهار اسود، ده انا اخوك يا كبير، وبعدين ما اشرب اهو فبقى زي الفل. اسلمك ايه يا بهيم انت؟ تعالى لي على القسم. عاوزك تتاسف للظابط على البهامه اللي طلعت منك امبارح دي. طب اقول لك فكره قاسيه، ما تروح انت وتتاسف له بالنيابه عني. لا ما ينفعش، وهتاني وتحب على راسه كمان. ماشي يا عم، روح وتاسف له، بس مش هحب على راسه. على ابو غتاتك. قلت لي اجيب لك ايه يا اشرف؟ كتاب حياتي يا عين ما شفت زيه كتاب، الفرح فيه سطرين والباقي كله عذاب. كتاب حياتي يا عين ما شفت زيه كتاب، كتاب حياتي يا عين ما شفت زيه كتاب. صحيح يا ما انت كريم، يا ما انت كريم يا رب. يا مستويزي يا ابو الكباتن، بقول لك ايه، هو انا دخلت في ايه؟ دخلت في الحجز. ايه ده؟ يعني انتوا مساجين؟ ايوه مساجين. وانتوا بتهربوا دلوقتي؟ ايوه بنهرب. نهار اسود. انا بعون الله يا كبير، طول ما انا مأمور المزاريطة مفيش هفوة، مفيش حرام هيفلت من العقاب. الله اكبر، الله اكبر عليك يا حظابط. وعليك ده جبت الحاجات المسروقه؟ لا بس مسكنا واحد من حرامية وهنقرره وهنجيب اخره وهنعرف بقية افراد العصابة وهنجيب بقية المسروقات. يا عسكري محمد. تحت امرك يا فندم. هات لي بسطويس من الحجز. حاضر يا فندم. منور يا كبير. بنورك. بقول لك ايه يا حظابط، امورنا يا كبير. ما عاوزش تكون يعني متضايق من اللي عمل الواد الملسلس اللي اسمه حزلقوم ده. لا خالص يا كبير، لا لا لا. قسما عظما انا مرمطت بكرامتي اللي جابوه الارض وهو جاي لك دلوك
يحب على راسك كمان. مفيش حاجه يا معالي الكبير، عشان خاطر حضرتك انت بس، ده انت حبيبي. الحق يا باشا، بسطوسي هرب. نهارك اسود، هرب ازاي؟ في جرار كان سايق حزلقوم اخو الكبير، دخل في سور حز وقعه والمساجين كلهم هربوا. حزلقوم يوقع مربربه. كان الظابط ايه؟ تعملها بجميله لما عرف ان الواد ده يبقى اخوي وطلعه من الحجز. والله كنت سبته يحبس وخلصنا. والله الفكره دي كانت على بالي، بس بعد ايه؟ بعد ما تشكرت له طلعه. معلش يا كبير، فضها سيرة عاد، احنا نضيع الليل على الجازين دي، حزلقوم وما حزلقومش. على قولتك. انما ايه يا بنت اللعلطه اللي انت عاملاها دي؟ ايه رأيك يا كبير في الديكور اللي انا عاملاه؟ يا وليه مش قلنا نبطل نشوف البرنامج بتاع امينه الشلبايه؟ اوه، ما عجباكش يعني؟ ما عجبنيش كيف؟ ده انت تعجب الباشا. وتعالى قول لي يا كبير، وتعالى قول لي لما اساوي كحلتي وعرشي فولي. يلا مد يدك، عامله لك وكل ملوكي يستاهل خشمك. يا ولي الوكل ده كله؟ فضلة خيرك، ده جمبري مشوي وذول جوزين حمام وده طاجن عكاوي ودي شرب. ايه؟ وانا مقصر معاك في حاجه؟ هناك تغمضيني برشامتين زرق. الشر برا وبعيد، انا ما قصديش والله، ده انت سيد الرجاله، دي حاجه كده ترم عظمك. اذا كان كده معلاش، لا فيني شربة الكوارع دي سلكوا بيه من عيني مطرح ما يسري يمري. الليلي يا ابو الليالي ليلك ماله نهار، الليلي يا ابو الليالي ليلي. مين؟ انا ولد ابوك. امشي يا بت، امشي الداري، استري نفسك. السلام عليكم. كستور يا سيادنا. كسور ايه ودبلان ايه؟ وعليكم السلام يا سيدي، عاوز حاجه؟ بصراحه انا خجلان قوي من نفسي يا كبير، وما عرفش ابتدي منين الحكايه. ما تخلص يا حليم، انت هتغني؟ لا لا الا الله يا عم، انت منتهدني كده ليه يا اخي؟ يا سيدي ما منطقدكش ولا حاجه، ها عاوز ايه؟ انا جاي عشان اعتذر لك على اللي بدر مني النهارده في الجسم. مش عايزك تنام وانت زعلان مني. ماشي، قبلنا اسفك. يعني انت ما زعلانيش؟ لا ما زعلانش. قول والله. انت تلحيات غور من وشي يا عيل ساقع. الليلي يا ابو الليالي ليلي. ما قلت لك قبلنا اسفك وما زعلانش، عاوز ايه تاني؟ ربنا ما يجيب زعل يا عم. انا موضوع تاني خالص. انا كنت شفت قبل هديه كانت داخله بلا مؤاخذه صينيه عليها وكل، حتى بالاماره كان عليها فرخه وحمامتين، لا حمام كتير، وجمبري مشوي وجمبري مش مشوي، واللهم صل على النبي كان في كفتايه. انت هتعد عليا الوكليات ده عشاي. وانت يا عم تاكل في شنكح تاكل لوحدك وتسيبني على لحم بطني. ايه وانا خلفتك ونسيتك ياد؟ ما تغور يا تدور على اي حاجه تاكلها من خشاش الارض. اسمع ياد، لو هوبت ناحيه الباب ده تاني حنفخك. عيل ملسلس. يا حبيب الروح يا شغل بالي، يا حبيب الروح يا شغل بالي. يا دي سويتها لي يا بنت. ايه يا كبير، مش انت اللي قلت لي استوري نفسك؟ قلت لك استري نفسك، ما قلتلكيش يلا طلعي لي الجبانه ده حتى في العفش. واه الواد ده طلعني من المود. معلش يا كبير، تعال اكل لك لقمه وانت ترجع للمود تاني. اجيب لك الشوربه الاول؟ هاتي اي هابيتايزر. ماشي، خذ الحمامايه دي. بسم الله. هقتله هدي، هقتله. انا مش قلت لك يا لو هوبت ناحيه الباب ده هنفخك؟ وانا مالي يا عم، ده موبايلك هو اللي بيرن، انا مالي. ادي الموبايل. عاوز حاجه تاني؟ انت مجنون يا عم، حد يرمي الموبايل كده؟ ده غالي. مش ده النظام اللي هو اللاتش سكرين؟ على فكره ظابط كان بيكلمك وبيقول لك انهم لقوا الحراميه اللي سرقوا الشونه. يا فرج الله، نام يا بنت، نام يا هدي. قال على رأي المثل، كنت مرتاحة ونايمة جاتني نسيبة على قرعة عايمة.
نفسك يا بسطويسي، المكان كله محاصر، ورحمة أمي لو ما خرجت لا هخلي القوات تضرب عليكم نار واموتكم كلكم. أنا بقول أهو، أنا ما بهزرش يا بسطويسي. انجز واخلص، أنا سايب الاسم لوحده. اطلع يا بسطويسي، انجز خلص. يقول لي لا مؤاخذة، قمصتوهم ولا ايه؟ اطلع. اطمن يا باشا، الموضوع ده موضوع وقت بس، وهقبض عليهم كلهم. طب بقول لك ايه، انت هترمي دلوقتي الجنابل وسيله للدموع وناس لابسه اسود تتجلب كيف النينجا وتكبسهم؟ ايه الجو الرخيص ده يا كبير؟ اطمن، احنا مسيطرين. العيال دي شويه فراخ وانا هفشوك. بص اتفرج، هفرجك. بص ثواني. الو، سلم نفسك يا بسطويسي، ورحمه ابويا لو ما خرجتم في خلال دقيقتين لخلي القوات تضربكم النار. استخبى. هم دول كيف الفراخ؟ فراخ يا كبير. بص هما دقيقتين وقدامك، انا مديهم دقيقتين ومولى لسه ما خلصتش. نهار اسود، بقى فيها ضرب نار. لا يا حاج، لا، زي ما بوظتها لازم اخربها. بقول لك ايه يا باشا، اسمعني زين، لو قبضت عليهم وما اعترفوش هناك في القسم جيبهم لي، انا ليا صرفه معاهم. انا خابر زين ان عليكم ضبوط اليومين دول وما عارفين تشتغلوا زي زمان. ربنا يخليك يا كبير، انا عينك الوقت عوزل. ايه ده؟ ايه الصمت ده؟ هم اللي ماتوا ولا احنا اللي متنا؟ مش قلت لك يا كبير انا ما بهزرش، هما دقيقتين. ربنا يحرسك يا باشا. يلا كله مكانه تاني، استعد للهجوم. محدش يضرب نار، ساعة عليك والنبي ما حد يضرب طلقة. يا دي انت بتطلع لنا منين يا؟ اللي يقرب لي افرتك دماغه.